السلام عليكم متابعي القناة، كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في قناتكم اللي هي قناة عالم جوديا. خوتي خليكم للاخر مع الاستاذ رشيد العمارتي اللي يعني هضر على وهبي، واللي يعني قال بزاف ديال الامور. خليكم للاخر مع الفيديو، وباش ما نطولش عليكم غادي نخليكم مع الاستاذ رشيد العمارتي. أخواتي صباح الخير، يوم الأحد مبارك سعيد عليكم. يتضح جليا أن صاحب الجلالة الملك محمد السادس عاهل المملكة المغربية الشريفة سمع نداءنا أمس، وبدليل القاطع والدامع ونداء الشعب المغربي، ماشي النداء ديال رشيد العمارتي. أنا أتكلم بلسان الشعب وقلب الشعب وروح الشعب. عبد اللطيف وهبي، خصك تجمع الباكاجات ديالك، هذه وحده. وزوج، الملك في غضبه شديدة، نعم، مع الناس اللي كيتكلم معاهم من المحيط الخاص ديالو واهل الثقة. فالمشروع ديالك الفاشل اللي جاي من حكومة فاشلة، والتقلبات ديالك الطبيعية اللي في البسيكولوجي تدل على انك انسان محتاج العلاجات، ماشي علاج واحد، علاجات. فين كاين ولدك في كندا خصك تمشي تشوف شي اطباء تما، اما المغاربة ما يقدروش يعالجوك، لان انت الشكل ديالك البشري ماشي الشكل ديال المغربي. هادشي اللي غنقول لك هذا الصباح. ويا ريت بعد هاد الغضبه الملكية الحساب والعقاب. لا تنساش انني عندي الملف ديالك ديال 4 ديال المليار وملف ديال 16 مليار، وانت في مهنة المحاماة، قلتي كتعرف القانون شارب وما، ولكن نسيتي شنو درتي مع الخليجيين ومع أصحاب أراضي في المغرب وإسرائيليين، يهود إسرائيليين. نسيتي باللي هذا الملف مازال موجود، وأنك أنت نفسك مازال أنت عبد اللطيف وهبي، وأشياء أخرى لن أذكرها أستحي، في المقاهي ومطاعم ديال الرباط، واشياء اخرى تدعو الى الشذوذ والمثليه اللي انت مارستها وانت تعلم ذلك، وابنتك شهدت بذلك. هادشي اللي نقول لك سي، وما تستحقش حتى السي عبد اللطيف وهبي. العلماء، الصحافة المغربية، الجمعيات ديال حماية المال العام، القنوات العربية، يعني الدول العربية والإسلامية حتى الإفريقية، تقول اللهم هذا منكر. وكتب رئيس أو عميد المجمع الإفريقي للعلماء، الاسم ديالو هو صديق ديالي من 30 سنة، وهو عالم، يعني خطب أمام في الدروس الحسنية من عهد الحسن الثاني قدس الله تراه، بوبكر فوفانا. هادو كلهم، هاد الملفات كلهم جعلوا من صاحب الجلالة يضيق الصدر ديالو ويحشم جل قدره في بلاصتك. فانتهى هذا الامر، ومنك سنصعد الى l'ascenseur الاخر ديال المعلم الكبير ديال الفساد ديال المصانع. ما دارش المصانع، ما خدمش ولاد الناس، كذب في كل شيء. عزيز اخنوش، هذه هي البشرى ديالي لكم هذا الصباح ديال يوم الأحد. راها في خايده دابا، كاينه روينه خايده عليك انت، ومنك سنصعد الى اعلى. صباحكم مبارك سعيد. انتهى هذا العهد، انتهى.